طب ايه هي يا جماعه شروط الحصول على الجنسيه اليونانيه؟ الهجره لليونان. من اهم المعالم اللي موجوده في اليونان هي السلام عليكم حبايبي من اي مكان بتتابعوني، فاحلى تحيه ليكم ولبلدكم، واكتبوا لي تحت في الكومنت من اي مدينه ومن اي بلد بتتابعوني. يوم جديد وفلوج جديد ودوله جديده من ضمن فلوجات السفر. والدوله بتاعت النهارده كانت معروفه زمان باسم هيلاس. الدوله دي بتشبه اسكندريه حد ما، بس لما اسكندريه بتمطر بتبقى شكلها مبلول شويه. الدولة اللي احنا هنتكلم عليها النهاردة دي هي اليونان. دولة اليونان أو معروفة بجريس بالاسم الإنجليزي، من الدول المميزة جدا ومن الدول السياحية بيزورها سنويا حوالي 17 مليون سائح. اليونان انضمت لمنطقة اليورو سنة 2001، وهي من الدول الشنجن والتابعة للاتحاد الأوروبي. أهم المدن اللي موجودة هناك في اليونان هي مدينة أثينا. اليونان نهت العصر الملكي وابتدت في العهد الجمهوري. اللغة الرسمية في اليونان يا جماعة هي اللغة اليونانية، بس أكترية الشعب هناك بيتكلم إنجليزي، ودي حاجة كويسة لأي سائح بيروح هناك. العملة المستخدمة هناك قبل 2002 كانوا بيستخدموا العملة اللي هي الدراخمة قبل ما ينضموا لمنطقة اليورو، لكن بعد ما انضموا لمنطقة اليورو وهم انضموا 2001، لكن في سنة 2000 غيروا عملتهم وهي بقت العملة الرسمية لمعظم الدول الأوروبية ودول الشنجن وهي اليورو. اليونان من أكتر الدول اللي فيها جزر، فيها تقريبا حوالي 2000 جزيرة، بس جزر قليلة جدا من العدد ده الساكنة. اليونان من أقدم الحضارات. طبعا كلنا عارفين الحضارة الإغريقية، ومن أشهر الشخصيات اللي موجودة في الحضارة الإغريقية كان سقراط وأفلاطون، وكان أفلاطون هو صاحب نظرية اليوتوبيا. اللغة اليونانية من أقدم اللغات اللي موجودة في العالم. اللغة اليونانية من حوالي 3000 سنة. من كتر الآثار اللي موجودة في اليونان، في متاحف كتير جدا موجودة في اليونان. ومن أشهر الجزر اللي موجودة في اليونان جزيرة ميكونوس. الجزيرة دي بتتميز جدا بالحياة الليلية،
الحياه الليليه هناك بتبقى حاجه تانية وخيال تاني خالص. في جزيره ميكونوس وفي اليونان بصفه عامه ان البيوت متناسقه جدا، بيعتمدوا على لونين، اللون الابيض واللون الازرق، وهو برضو الالوان اللي موجوده في العالم. بتتميز بالمطاعم والفنادق هناك. اليونان يا جماعه فيها كميه جبال كتير جدا، من اكتر الدول اللي فيها جبال، واليونان تعد المركز الثاني من حيث عدد الجبال في اوروبا كلها. من اهم الصناعات اللي موجوده في اليونان هي الجبنه، اللي هي الجبنه الفيتا اللي احنا بننطقها وبنقول عليها جبنه فيتا. فطالما في جبنه يبقى لازم في زيت زيتون. عندهم اشجار زيتون كتير جدا، ومن اهم الدول اللي بتصنع زيت الزيتون هناك، فبكده يبقى زيتنا بجبنتنا. من اشهر المدن في صناعه الزيتون هناك هي مدينه كلاماتا. المدينه اللي هي على اسم اشهر نوع زيتون موجود عندنا هو الزيتون الكلاماتا. الزيتون كلاتاتا ده في شجره زيتون هناك قديمه، من اقدم الاشجار اللي موجوده في العالم، عمرها 3000 سنه. الشجره دي بيزورها حوالي سنويا 20,000 سائح سنويا. المناخ هناك في اليونان معتدل، يعني لا في الصيف هتلاقيه حر قوي ولا في الشتاء هتلاقيها ساقعه قوي. الناس هناك طيبين جدا وبيحبوا يساعدوا الاجانب، فما تحملش هم تماما لو انت هناك. برغم المشاكل الاقتصاديه اللي موجوده في اليونان، لكن الشعب ده سعيد والاقل انتحارا وطلاقا في اوروبا. على عكس دول اوروبا، اليونان المحلات والمطاعم فيها فاتحه 24 ساعه، وده نادرا جدا لما تلاقيه موجود في اوروبا. برغم ان هم عندهم شغل كتير ومشاكل كتير، الا ان هم بيسهروا، وده بيساعدهم على ان هم يخرجهم من الاجواء بتاعه الشغل والضغط بتاع الشغل والحياه عامه. الشعب اليوناني متدين، وبالاخص كبار السن. كبار السن هتلاقيهم متدينين متعصبين شويه، بس ما تخافش، ما حدش هيأذيك ولا يعمل لك حاجه. وفي اليونان من ارخص الاسعار اللي موجوده في اوروبا عامه، لان الاسعار في اوروبا غاليه لحد ما، لكن برضو المرتبات قليله. الهجره اليونان يا جماعه مش زي الهجره زي كندا ونيوزيلندا، مش هي البلد الهجره يعتبر، بس في هناك برنامج الهجره للمستثمرين. لو انت مثلا هتشتري بيت او شقه هناك في اليونان، طيب ايه الميزه الهجره في اليونان؟ الميزه اللي هناك انك انت ممكن تاخد اقامه مدى الحياه. لو قدمت مثلا عندك بيت او شقه هناك وقدمت على الاقامه، هتاخد اقامه مدى الحياه وتقدر تخش بيها دول الشنجن. طيب هناك بعد 7 سنين من الاقامه اللي انت هتاخدها دي، هتقدر بعديها تاخد الجنسيه اليونانيه، ودي برضو من اسهل الدول اللي في اوروبا اللي ممكن تديك الجنسيه او تديك اقامه بسهوله زي كده. طب ايه هي يا جماعه شروط الحصول على الجنسيه اليونانيه؟ اولا يكون الشخص اللي مقدم على الجنسيه يكون بالغ. تاني حاجه هي ان الشخص ده يبقى سجله خالي من اي احكام جنائيه ويبقى نظيف تماما. تالت حاجه ان الشخص ده يبقى يقيم في البلد لمده 7 سنوات متتاليه عشان يقدر ياخد الجنسيه. او رابع حاجه هي انك انت تبقى متجوز يونانيه، او انت تبقي متجوزه يوناني، او لو عندكم اطفال حاملين الجنسيه اليونانيه. من اهم المعالم اللي موجوده في اليونان هي معبد اكروبوليس. معبد اكروبوليس عمره 3000 سنه، والمعبد ده انضم لمواقع التراث العالمي اليونسكو. تاني حاجة هناك هي جزيرة ميكونوس. جزيرة ميكونوس بتطل على بحر الإيجا، وبتتميز الجزيرة دي بالمباني الجميلة. في هناك برضو بلدة مستراس. بلدة غير مأهولة من السكان، بلدة محصنة. البلدة دي من القرن ال14 وال15 ميلاديا. في برضو قرية ليندوس موجودة في جزيرة رودس اليونانية. شاطئ موريتوس مميز بالرمال البيضاء والمياه الفيروزية، من أجمل الشواطئ اللي موجودة في اليونان، وخد أجمل شاطئ في اليونان 12 مرة. بالنسبة
الحكايه بتاعت النهارده. الحكايه بتاعت النهارده يا جماعه هي حكايه ياركا كانت اتعملت معانا. الحكايه بتاعت جزيره ايبيزا في اسبانيا، هسيب لكم الاي فوق هنا او هنا. الحكايه دي بتاعتها هي كانت موجوده في جزيره زاكانثوس في اليونان. هسيب لكم كل الصور اللي موجوده في جزيره زاكانثوس، استمتعوا بيها براحتكم من غير مركب. فيلا شوفوا وارجع لكم تاني. هنا يا جماعه تكون خلصت حكايتنا عن اليونان. يا رب تكون عجبتكم الحكايه. لو لسه ما شفتوش حكايات السفر هتلاقوها في اخر الفيديو، هتلاقوا بلاي ليست اسمها ترافل ستوريز فيها كل الحكايات عن السفر وعن البلاد اللي احنا اتكلمنا عنها. ولو عايز بلد معينه اكتبوا لنا تحت في الكومنت، ممكن تشاركنا في حكايتك لو انت كنت سافرت قبل كده وعندك ماتيريال وتواصل معانا. اكتب لنا تحت في الكومنت. ولو عجبكم الفلوج بتاع النهارده اكتبوا لنا رايكم تحت في الكومنت، وما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب وتفعلوا الجرس عشان تشوفوا الفيديوهات الجديده. وما تنسوش برضو تشوفوا الفيديوهات القديمه، ما عنديش مانع لو رحتوا شفتوا الفيديوهات القديمه. والسلام عليكم. صح نسيت اقول لكم، ايه رايكم في صوت المايك الجديد؟ انا لسه ما سمعتش بقى، فنسمع مع بعضينا وانا بعمل مونتاج. فيا رب يكون عجبكم. لو ما شفتش المراجعه بتاعت المايك هتلاقي الفيديو هحطه لك برضو في الاي اللي فوق عن المايك بتاع ابويا BYM1، وهتلاقوا في الفيديو هناك حاطط اللينك بتاع المايك، وهو معمول عليه عرض حاليا. فحاول تلحق العرض لو عايز تشتري مايك لو هتصنع محتوى.